ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ بقول لك ايه، انا شهد راحت مصر، عايزه اروح اقعد معاها اليومين دول. طب وده معاها فين بس؟ علي بتقلي انت مش هتطلع من هنا، البيت ده بيتك. بس انت بتمشي وبتسيبني كتير قوي هنا يا حسن، وانا بصراحه خايفه على نفسي وعلى اللي ببطني. محدش هيقدر يعمل لك حاجه. لا هيقدروا. اسمع مني بس، انا هروح مصر لحد ما اولد واقوم بالسلامه، وبعدين هجيب الواد واجي. انت مش هتطلع من هنا، يبقى حد يجرب لك. اخوك مد ايده عليا يا حسن، ومش ده اللي مخوفني. انا اللي مخوفني اللي قاله. رتالي الكلام خلص، انا مش هسيبك ومحدش هيقدر يجرب لك. مش عايز تعرف هو قال لي ايه؟ قول يا رتال. بيقول ان انت عندك عبد الحكيم، عندك عيل تاني، يعني لو مات منهم واحد مش مهم. والله العظيم ده اللي قاله، صدقني. ما تاخديش على كلامه، انا عارف مروان بيقول كلامه خلاص عشان اللي في دماغه، لما يهدى ويفكر هيعرف انه غلطان. ماشي يا حسن، بس انا برضو عايزه امشي. لا يا رتال. ليه يا حسن؟ قلت لا يعني لا. ماشي يا حسن، اللي انت عايزه، انا ما اقدرش اكسر لك كلمه. بركة انك صاحي يا قلبي. تعال تعال اقعد معايا متونس شوي. ايه لسه زعلان مني؟ لا يما، انا اقدر. انا عارفه انك طيب. طب والله يا حسن، انت احن واحد في البيت عليا، عشان كده انا بخاف عليك. يا حسن، الناس في الدنيا دي يا حبيبي بتاكل لحم طيب حي، لكن الظالم تخاف منه تقربلوش. حسبته ايه الكلام ده يا عم؟ كبرت وتعبت، عايز ارتاح، بس خايفة عليك، انت اطيب اخواتك. هحكي لك حكاية. زمان يا حسن ما كنت صغيرة، أنا كنت حلوة، كنت حلوة قوي، كنت أحلى بنت في البلد، وأبويا أغنى راجل في البلد، كان عندي كل حاجة، كل حاجة أي بنت تحلم بيها. بس يا خسارة، كان ليش أخوات، لا أولاد ولا بنات. كنت وحيدة، وحيدة قوي يا حسن، حتى لبنت الصغيرين كانوا يردوش يلعبوا معاي. بشوفهم كلهم واقفين يلعبوا مع بعض، أجري عشان ألعب معاهم. عارف يعملوا إيه؟ يجروا من قدامي زي ما تكون عقربة لساعتهم. أرجع لأمي وأنا ببكي، أقول لها يما ليه يحبونيش؟ ليه ما يلعبوش معاي؟ تقول يا بت ما تعيطيش، يا بت بيغيروا منك، ما هي العين ما تغيرش غير من اللي أحلى منها، وإنتي أحلى وأغلى وحاسب وناسب. كنت شافهم بتقولي إيه؟ لحد ما سمعتهم بوداني يا حسن، سمعتهم بوداني بيتمجلطوا علي ويتمنوا ان نعمتي تزول، ويشوفوني وانا مكسوره. ساعتها عرفت اني ماليش صاحب الا قرشي، بس حلفت لاجيبهم قدامي راكعين. كنت استنى لما يكون في فرح ولا حنه ولا مره ولدت
واروح عشان انقطها. بس انقطها ايه؟ مش فلوس، لا ذهب. انقطها ذهب لحد ما افرضتهم وخليتهم يجوني عند رجلي اتمنوا رضاي عنهم ارضا. فاهم يا حسن؟ الناس حبيبي تحطها تراب تحت مداسك وتدوس عليها، تحطش حد في عينك، لو حطيته في عينك هياخدها. طب ليه ما تقوليش ان اللي هحطه في عيني ده ممكن ينورها ويخليني اشوف الدنيا احلى؟ طيب انت يا حسن، والطيب اول واحد الريح تكسره، لكن القوي تقدرش عليه الريح. يا ولدي ان جاك الطوفان حط ولدك تحت رجليك.